السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نهار جديد، vlog جديد. اليوم ان شاء الله لعبة خديجة المرضي. نتمنوا من الله سبحانه وتعالى انها تجيب شي نتيجة زوينة، نتمنوا من الله انها تكاليفا ان شاء الله وتربح اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم. اول حاجة غادي نديرها هي غادي نجمع ال PC هو الاولاني، من بعد غادي نهز l'appareil ديالي حتى هي غادي نديها باش نقدروا نصوروا بها التصويرات. عندنا هنايا الكاميرا، بطبيعة الحال الميكرو ديال l'opinion. عندنا هاد الكاميرا DJI 2 وعندي DJI 3. هاد الكاميرات علاش كنحتاجهم بجوج؟ لحقاش بعض المرات كيكون الله يسمح لينا ممنوع التصوير شي بلايص، وهذه وحده كنخليها secours وحده كنصور بها باش كنقدر انني ناخذ اللقطات، لحقاش هاد الالعاب الاولمبية فيها بزاف ديال الحوايج اللي هما كيكونوا ما خصكش تصورهم، ما خصكش تكون فيهم. هذاك الشيء علاش تيخصني يكون عندي جوج ديال الكاميرات، باش وحده تكون عندي réserve ووحده كنخدم بها، وهذه من طبيعة الحال انني كنصور بها تصاور ديال الخدمة. عندي هاد ال zoom حتى هو غادي ناخذوه ديال 70 40، حتى هو غادي نحتاجو. هاد الميكرو هذا ديال DJI 2 خليه هنا صافي. نجمعو ال paquetage ديالنا، خلي هذاك ترجع له. ال PC حتى هو غادي نجمعو حتى هو. هاد ال clavier غنخليه، هذا هو prise ديالو غنخليه، لقاش ما عنديش كي غادي ندير له باش غادي نديه، ما تنبغيش كثرة الثقل بزاف. وصلنا دابا هنايا لبلاصه ال box، دابا هنا بلاصة ديال التفتيشات الامنية غندوزوها ومن بعد غنكمل لكم التصوير. هنا فين كاينين الملاكمه، يعني تقريبا بعيدة على l'hôtel ديالي بواحد 2 سوايع ونص تقريبا في ال train. وصلت ليها. اليوم كاينه لعبه خديجة المرضي، نتمناو انها دير شي نتيجة مزيانه. هنا كما كتشوفوا دايرين لهم لعيبات فين كيلعبوا ال boxe، الجمهور يدخلوا كيديروا les compétitions ديالهم بيناتهم. المهم هنا كاين بزاف ديال les activités في هاد البلاصة هادي. دابا فاش خرجت كاين بزاف ديال les activités تيديروهم هنا، يعني حدا هاد ال terrain اللي كيلعبوا فيه، الملعب اللي كيلعبوا فيه ال boxe، هنا كاين بزاف ديال les activités اللي الواحد تيقدر انه يديرهم. وليدات صغار، الاجواء هنا ديال الالعاب الاولمبية الصراحة اجواء اللي هي زوينة. اي مدينة كتكون منظمة شي تنظيم اللي هو بحال ما هكا، كاس العالم، la coupe du monde ولا الالعاب الاولمبية ولا شي حاجة بحال ما هكا، راه كتلقى فيها اجواء اللي هي خاصة وزوينه. شنو نشوفوا هنا؟ قال لي المهم هاد البلاصة هذه هنا entrée média sur site media center. هذه نوريكم هذيك واحد الحاجة. دابا هنايا نشوف شحال باقي ديال الوقت. هذه هنايا كنت درت لكم فيديو قبل على media center، ها هو دابا هنا centre média، ولكن هذا صغير شي. دابا كل terrain كتلقى فيه بحال ما هذا كاينش هنا. شي بحال هذا. المهم هذا غير دخلت ضربت لكم دوره فيه تشوفوا صافي. Hop. Bonjour. Tribune de presse. Yes, I will take you. Ah. This is the venue media center. Oui, yes. Yeah. Ah. Toilet, toilet. Khadija Mardi. نوال نوال. Okay. نوال. Ouais. بداية كانت خايبة شويه، ولكن بعد رجعتي في ال moral. Non، البداية الحمد لله كانت تحليل كما قلت، المقابله، ال round الثاني وال round الثالث خاصني نعرف كيفاش خاصني نخدم مع الخصم. اذا خاصني نحلل الجولة الاولى وكيفاش خاصني نربك القاعدة اللي جاي باش يخدم معايا بها. ايه، فزت عليا، ولكن راني عارفه شنو خاصني نرجع ندير. اذا خاصني نرجع اللور. باش غنرجع اللور un pas، ما خاصنيش نرجع اللور. انا اللي ما رجعش اللور. اذا ما رجعت اللور خسرت. خاصني نجي لقدام. انا نقدر نكون لاعبه اللور وكنربح، ولكن ما غادي تسلكنيش يعني بالتاكتيك اللي عطاوني المدربين وبالتجربه ديالي. ربكتها بالعزيمه ديالي والارادة انني ندخل نضرب. ربكت الخصمه ديالي والحمد لله فزت عليها في المقابله. شكرا. تنحاول انني نقربكم ال maximum من الكواليس ديال الالعاب الاولمبيه. يعني هذا الشيء كنصوروا بطريقة عاديه، طريقه اللي هي شعبيه، ما كنستعمل فيهاش زعما كاين شي كاميرا professionnelle ولا شي حاجه، يعني غير كاميرا DJI عاديه. وكنحاول انني ندوز لكم داكشي اللي انا كنشوف، داكشي اللي انا عايشه. اما الشيء الاخر راه كاين قنوات تلفزيه اللي هي bien bien équipées، عندهم matériel كبير صوتي، عندهم matériel اللي هو بزاف، تيصوروا في 700 كاميرا ولا 800 كاميرا. حنا الحمد لله عندنا كاميرا صغيرة كنصوروا بها و les photos. بطبيعة الحال انا عندنا تنحاولوا اننا نديروا تصويرات زوينين بارطاجيوهم. كما شفتوا هنا كاين القنوات التلفزيونية اللي كياخذوا les déclarations مع الناس. هادو هنا المتطوعين. Bonjour, bonjour. هادو هنا كيوريوك او métro this way تي هو بحال ديال قطر، métro this way. كما شفتوا معايا هاد un petit vlog، يعني وريتكم غير واحد الجزء صغير من العمل اللي كنقوموا به بصفة يوميه. حنا اليوم جينا لل boxe، مازال ان شاء الله غادي نمشيو رياضة اخرى ونمشيو رياضة اخرى. التحدي اللي كنلقاه هنا بزاف هو ان كاينين copyright، يعني ممنوع لك انك دير فيديو في شي مناطق. يعني عندنا واحد البلاصة اللي هي محصورة اللي كنقدروا اننا نصوروا فيها فيديوهات. دابا بالنسبة لهاد البلاصة هذه، كما كتشوفوا، هذه ال centre de presse الصغير كما وريتكم قبيله، اللي جلست فيه وكملت فيه دابا الخدمة ديالي، صيفطتها كلها. اللي غادا تدوز غادا تدوز، اللي تصيفطات تصيفطات، اللي بغى يشوف الروبورتاجات. المهم اللي كاملين اللي ما تلقاهمش هنايا في القناة ديالي غادي تلقاهم بصفة يعني رسميه، الروبورتاج الرسمي اللي كيدوز اللي هو مقاد تلقاوه في l'opinion.ma. وان شاء الله نتلاقاو في نهار جديد و vlog جديد ان شاء الله. تبارك الله عليكم. Chidney Vlogs.